لحظة لحظة، مقطع ورا مقطع، مقطع ورا مقطع، والله ما جاك هذا المقطع إلا لكي تكسب الأجر. رب كلمة أن تقولها وتعلم بها الناس ممكن أن تدخلك إلى الجنة، تحسبها هينة ولكن عند الله عظيمة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الكلام إلى الله أربع: سبحان الله، والحمد لله، ولا إله إلا الله، والله أكبر. بمن علمتك وانشر كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الدال على الخير كفاعله. ولا